بص يا ست الكل، لو نفسك تعملي رز باللحمة بطعم ولون وريحة المطاعم الخليجية الكبيرة، واللحمة تطلع دايبة وتفرفر من طراوتها، والرز كل حبة فيه متشبعة بالنكهة، يبقى الفيديو ده معمول مخصوص ليكي. أول حاجة عندنا حوالي 2 كيلو لحمة من القطعية اللي بتحبيها، سواء موزة أو وش فخدة. هنحط الحلة على النار ونضيف معلقة كبيرة سمنة بلدي مع معلقة كبيرة زيت. وسر مهم جدا، إضافة شوية زيت مع السمنة بتمنع السمنة من إنها تتحرق وبتدي طعم غني جدا للحمة. أول ما السمنة تسيح وتنزل ريحتها الحلوة، هننزل بقطع اللحمة. هنشوح اللحمة على نار عالية شوية ونقلبها من كل الجهات لحد ما تاخد لون ذهبي خفيف. الخطوة دي مهمة جدا لأنها بتحبس العصارة جوه اللحمة وبتخلي طعمها أغنى بكتير بعد السوى. بعد ما اللحمة تاخد التشويحة المطلوبة، هنضيف بصلة كبيرة متقطعة. بعدها هنضيف معلقة كبيرة كمون حب ومعلقة كبيرة كزبرة حب وشوية حبات فلفل أسود صحيح وعدد 2 لومي مجفف وكمان ورقتين لورا وعود قرفة و5 حبات هيل. هنقلب كل المكونات مع بعض لمدة دقيقتين أو 3 لحد ما البصل يبدأ يدبل والتوابل تطلع ريحتها الجميلة. دلوقتي هنضيف البهارات المطحونة، معلقة كبيرة بهارات لحمة ومعلقة صغيرة كاري، ونقلب كويس جدا علشان اللحمة تتغلف بالنكهات كلها. وهنا سر من أسرار الطعم، ما تستعجليش إضافة المياه قبل ما البهارات تتحمص ثواني بسيطة مع اللحمة، لأن الخطوة دي بتفرق جدا في النكهة النهائية. بعد كده هنضيف مياه مغلية لحد ما تغطي اللحمة بالكامل. لازم المياه تكون سخنة علشان ما توقفش عملية السوى. هنغطي الحلة ونستنى أول غلوة، وبمجرد ما تغلي هنوطي النار لأهدى درجة ممكنة ونسيب اللحمة تستوي براحتها على نار هادية. مدة السوى بتختلف حسب نوع اللحمة، لكن غالباً من ساعة لساعة ونص تقريباً. ومن الأخطاء الشائعة إن الملح يتحط من الأول، علشان كده هنستنى لحد ما اللحمة تستوي بنسبة كبيرة، وبعد حوالي ساعة هنضيف الملح حسب الرغبة ونسيبها كمان من 5 ل10 دقايق علشان تتشرب الطعم كويس. بعد ما اللحمة تستوي هنشيلها من الشوربة ونصفي الشوربة كويس جدا. احتفظي بالشوربة لأنها كنز الوصفة كلها. دلوقتي هنبدأ نحضر الرز. عندنا 3 أكواب رز مغسول ومنقوع لمدة نص ساعة، وفي نفس الحلة اللي استوت فيها اللحمة هننزل الرز ونضيف معلقة صغيرة كمون مطحون ومعلقة صغيرة كزبرة مطحونة ورشة فلفل أسود ومعلقة صغيرة بهارات لحمة وحوالي معلقتين كبار بصل مقلي. هنقلب الرز مع التوابل لمدة دقيقتين بس، والسر هنا إن كل حبة رز تتغلف بالتوابل قبل إضافة الشوربة. بعد كده هنضيف الشوربة المصفاة. لكل كوب رز هنستخدم كوب ونص من الشوربة، يعني 3 أكواب رز يحتاجوا حوالي 4 أكواب ونص شوربة. في المرحلة دي ممكن ترجعي اللحمة فوق الرز مباشرة، أو لو بتحبي شكلها يبقى أفخم ادهنيها بقليل من السمنة وحمريها في الفرن لحد ما تاخد لون جميل. بعد إضافة الشوربة هنسيب الرز يغلي على نار عالية، ولو بتحبي الطعم الحار ممكن تضيفي فلفل حار حسب الرغبة. أول ما الرز يبدأ يتشرب الشوربة هنضيف حوالي 3 معالق كبار بصل مقلي وشوية زبيب وأي نوع مكسرات متوفر عندك. المكسرات والزبيب بيضيفوا لمسة فخامة وطعم مميز جدا للوصفة. بعد كده هنغطي الحلة كويس ونوطي النار لأهدى درجة ونسيب الرز يكمل سواه براحة لمدة 20 إلى 25 دقيقة تقريبا. وأول ما الرز يستوي هنسيبه يرتاح 5 دقايق قبل التقديم. الراحة البسيطة دي بتخلي حبات الرز مفلفلة ومش معجنة. وبكده تكون وصفتنا خلصت. قدمي الرز في طبق تقديم كبير وزيني الوجه بالمكسرات والزبيب والبصل المقلي، وحطي اللحمة فوقه بشكل مرتب وشهي. وبالهنا والشفا على قلوبكم. لو الوصفة عجبتكم ما تنسوش اللايك والشير واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. وكان معاكم تيسير أبو دهب. أشوفكم على خير في وصفة جديدة ومميزة بإذن الله.